السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس بخير؟ تنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. خوتي كيف شفنا كانتي ديال اليوم راه جات فيه 16 14 4 16 بالصحة والراحة الناس اللي شدو التلاتاوية. كيف شفنا البارح مجموعين اخوتي راه جرينا على الطريز. ها هو جرينا بالطريز، لا كانوا لا بلاص طريز ما جاناش، عندنا طريز سيس جا سيس ما جاناش. كون جرينا بالسيس كون غادي نتقادو معاهم اخوتي. عدنا اللعب ومطلقناهم كما العادة، ما عرفناش هاد النحسة اخوتي. تبعنا عاوتاني لينا نجرب بالسيس، جرينا بالطريز. ها هو اخوتي درنا لكم، ها هو لو سيس راه درت لكم باز. ها هو اخوتي باز ديال ليه وي وديال ليه فلا باز وي. ها هو السيس هو باش كان عليا نجر، ها هو حطيتو قبل من الطريز. و بقات لنا 16 هي اللي جات هنا، ولكن جدينا معاهم تلاتاويات بهاد اللعبة هادي. سي دوماج ما حطينا 16 14 ولا 16 4 وربعة. عندنا دوكال ها هو داير ليه وي وقتلناه. ها هو ب60 قتلناه اخوتي. ها هو درت لكم ليه وي وقلت لكم راه الربعة راه زوين لو متر راه تيتلعب. ها هو جا تقبلنا الورقة كيف تتشوفوا، راه لعبنا هاد الورقة هادي. ها هي بلا باز اللي عطيتكم 13 6 7 15 15 جا ل10 السيري ديال 15. والحنا الجوج والتمنية راه قلت لكم صابونية. 8 راه صابونية وفعلا 8 ما جاش. قلت لكم الواحد قلت لكم 5 بلاص، الجوج 5 بلاص، 3 قلت لكم مزيان يتلعب، 4 مزيان يتلعب، 5 قلت لكم 5 بلاص، و6 قلت لكم وي يتلعب في لاباز اخوتي البارح. 7 قلت لكم مزيان، لويت قلت لكم 5 بلاص، 9 5 بلاص كاع هادو اللي قلت لكم 5 بلاص راه ما جاوش. ولي 10 هو قلت لكم في لاباز. كون جرينا حتى بلو 10 غادي نشدوهم. ها هو تا لو 10 عندنا باز، عندنا لو 10 لو 6 و لو 15. ها هما داير لهم بي بي بي. ورجعوا للفيديو ديال البارح وسمعوا اش قلت لكم على لو 4 و لو 6 و لو 10. ها هما لا باز. ما عنديش اخوتي 14 هو اللي ما عنديش باش لوط، ما نكذبش عليكم ما عنديش. وبالنسبه للكورسه ديال غدا ان شاء الله راه غادي كما قلت لكم غادي نبدلو الطريقه ديال اللعب. غدا عندنا كورسه ديال البلا لو 21 10 2020. الديبار ديال الكورسه مع 51 دقيقه صابل فيبري. كورسه بلا، كورده ديالها ادروات، 1900 متر، 40,000 اورو. بالنسبه لهاد الكورسه اخوتي راه جاونا 3 الجواكه غادي يجريو فيها غدا، جاو اليوم. ها هما باشلوت جا على 14، غيوم جا على 6، ومورو راه هو اللي جا على 16. وغادي نديرو معاهم القلب كما دارو معنا هما القلب اليوم. وغادي نقتلو هذا اللي جا اليوم، غادي نقتلو هذا لو دوز هو الاول غادي نبداو به. غادي نبداو نقتلو في العيودان اللي ما غاديش نلعبوهم ان شاء الله. بالنسبه للان راه هونغر دو 50 60 كيلو 54 باش جا في الكورسه 1400 لو ان مع 16 بارطون في الكانتي اخوتي. هذا برزالونا جي في الكردة د الربعة راه تيبقى مزيان 5 درنا ليه. بالنسبة للو دو اخوتي دو لالاند هونغر دو 8 طون دير 1800 متر في الكورسة الاخرى جي فيها دوزيام 55 كيلو ونص. تيبقى لو دو راه مزيان. لو 3 فوغ هونغر دو 50 59 جي في الكورسة الاخرى في الكانتي مع 16 بارطون في 1600 جي ب 57 ونص. لو 3 وجي غدا في الكردة د 5 وغدا راه غادي يقدر يغرق هاد فوغوت. وغادي نديرو ليها اخوتي هاك وغادي نضربو على لو 3.
غادي نجيو لوكات باسكوير ديال الكورسه الاخرى ديالتو 1600 ب57 في 1080. جاو في الكورداد 11 ب57 كيلو، جا 8 دابا في الكورداد 16 ب59. غادي نديرو ليها خوتي كلو. هنا او بيسلير اونغر دو سيزون جايب 57 في الكورسه الاخرى 2016 في البارطون كورسه د الكانتي، زيدنا عليه 2 كيلو خوتي تيبقى 5. لو 6 مونديزابال 72 كيلو باش جا في الكورسه الاخرى ديالتو 2200 مع 8 بارطون، تيبقى لو 6 خوتي راه مزيان. غادي نلعبوه وتبقى لنا العوادة مزيانين هما هاد. لو 7 جورينياك تقاسينا به اليوم اخوتي، جاي 8 في الكورسه الاخرى 57 كيلو ونص 2500 كورسه د الكانتي، بدا جايب 59 وراه تيبقى جورينياك مزيان اخوتي. غادي نحطوه حتى هو. لو 8 بودوت جاي في الكورده ديال 12، ديجا جا في الكورده ديال 11 57 كيلو ونص، مسافه 1500 متر، 16 بارطون كورسه د الكانتي وتيبقى خوتي بودوت راه مزيان. لو 9 هاردوين نونغر 250 150 كيلو ونص، جاب 56 في 2000. غادي نديرو اخوتي 5 بلاص. لو 9 لو 10 ديبورت في 4 0 في الكورسه الاخرى 2000 مع 12 بارطون 56 كيلو. لو 10 ديبورت هاد اللوحة اخوتي 5 بلاص، هو درنا ليه ويولينا هاد اللوحة 5 بلاص تيبقى مزيان. 11 كراستوس اونغر دو 458 كيلو، جايب 54 كيلو في 1950 مع 7 بارطون تيبقى 5 بلاص. لو 12 اخوتي غادي نقتلوه. لو 13 جاي في الكوردة د الناف ايكم اونغر دو سيزون 58 كيلو، ديجا جاب 59 في هاد المسافة وجاب 57 في 1800 وراه تيبقى مزيان. لو 13 اخوتي باز هو باش بغينا نبازيو عاوتاني غدا ان شاء الله. ولو 14 غيون دير 5 في الكورسه الاخرى 1800 مع 11 بارطون كورسه عاليه ب 55 كيلو، زيدنا عليه كيلوات وراه تيبقى خوتي مزيان. بالنسبه للايون لو 15 غادي نلوحو 5 ديجا ديال 1700 جاي فيها ب 60 كيلو الكورده ديال 10 وحتى جاي في الكورده د 2 تيبان لي اخوتي راه غادي يقدر يقرا. غادي نلوحو 5. لو 16 باش لوطرا هو اللي جا في الكورسه د اليوم على 14 3 جاي 6 في الكورسه الاخرى ب 57 وهاد 16 اخوتي راه غادي يقدر يجي معاهم غادي يبقى مزيان. والعواده اللي عندنا هنا صحاح عندنا 2 6 7 8 13 16 حتى 14 حتى هو راه تيبقى مزيان. ولا باش بغينا نجربو 13 جيم لي غانيون بلاصي. بالنسبه للتيرسي غادي نجرب 13 غادي نجرب 13 7 نعاودو نجرو خوتي هنا 13 7 2 اكس توتال. وغادي نجرو هنا ب 13 7 2 14 اكس توتال. كل لعبة الاخرى غادي نديرو 13 7 3 واخا ما حطيناش اخوتي قلنا غادي نزيدو في هاد الورقة هادي ونزيدو معاه 2 اكس توتال
الله يسهل عليكم اخوتي جميعا، تنتمنوا نشدوهم ان شاء الله بهاد اللعبه هذا. الا بغى الله ان شاء الله. ما تنساوش اختي اخوتي الدعم، ولي لايك وتهلاو في روسكم.